قلتي لي عاونتهم في السلاخ. وانا دائما نعاود مع هذه اللي انا حيرتني. المعلومة عمار لاول مره. زعما كنا نهضرها هكا في les réseaux، يقول لك تزيد عليها. Mais صح، شغل ملي حنا تربينا صغار، شغل tellement الله يبارك عماتي هما اللي يلتاو مع الدواره ويلتاو مع ما كانش وين تحطي يدك. يعني الله يبارك. الله يبارك. donc حنا تلقينا. إيه، سلختي كاع الكبش؟ لا. خلعينيش ما شويه. حنا نتحاموا عليه ربعه، كل واحد يحكم رجل. صح، سمحوا لي، انتم تحاماو يا خويا، حقارين انتم. تحامينا. والهيدوران مرمدوها، تعرف تقابي من شويه. ايه، هي على كل حال. هي مرمية مرميه، على كل حال هي مرمية مرميه. l'ambiance تاع العيد هذه هي. هذه هي l'ambiance. l'ambiance تاع العيد. بعد كما قلت انت، واحد يقيس يدو، واحد يقيس يدو، واحد راك تعرف، واحد ظهره. ها ها باش تشوفوا بلي انا سلخت خاوتي. قال لي شوف، يعني جرحت روحي بالعاني اليوم باش نوريها المشاهدين، باش ما يقولوش راجلك ما يعرفش يسلخ. ما كاينش كيفاش. انا شفت les stories تاعك. اه، تاع دواء ما درت. شفتك. العصبان. مشيتي يا la maman ديالو. الوالده. ربي يخليها طول في عمرها. صح، رائعه، وكنت قلتها شاطره. ما شاء الله. على 11 كانت déjà كملت كلش. خيطت العصبان وكملت و c'est bon وخلاص. انا نحير في يديروا عصبان premier jour. والله غير عصبنت premier jour. عندهم l'énergie تاع بكري. صح. عندهم l'énergie. وتقول لك شتي، كاين بعض العجايز اللي يغتنموا الفرصه، كي يجي العيد تحقر شغل عروستها. انا لا لا، ما تشوفش فيا هكاك. بالك يما يما.